في شركات بتشوف أرقامها وبتقول واو أرباح نمو كل شيء تمام، بس الحقيقة مو كل شيء مكتوب بالإنكم ستيتمنت بيعكس الواقع. وأنا شغلي أقول لك الحقيقة يلي تحكيها الأرقام. اليوم حنحكي عن شيء اسمه read the numbers read the business، يلي حناخد فيها رحلة داخل عقل المستثمر ونفهم الشركات مو بس من واجهتها ولكن من قوائمها المالية وبعيون أناليست حقيقي. معكم ندى نصري، فاينانس كونسلتنت بزنس ستراتيجيست، بشتغل مع شركات عم تدور على الكلاريتي مو بس بالأرباح ولكن كمان بالكاش فلو والبالانس شيت. اليوم حشارككم ريل أناليسيس مثل ما بقدمه، واضح مباشر بلا هايب وبلا كلام تجميلي. خلونا نبدأ. في يوم من أحد الأيام قررت أقرأ بيانات مالية لشركة حجمها متوسط بتشتغل بمجال الإلكترونيات. On the surface كان كل شي مبين تمام، صافي ربح إيجابي، الإيرادات عم تكبر والسهم تداوله 8. صفقة صح؟ أكيد بتخطر على بالك. قلت لحالي معقولة هي تكون هيدن جيم؟ قررت أقرأ الميزانية العمومية. شفت القيمة الدفترية اللي هي book value أكبر من الماركت كاب، القيمة السوقية الحالية ب50 مليون. يا ترى شو سبب وجود هالفرق؟ سببه كان 50 مليون دولار أصول غير ملموسة intangible assets. الشركة شكلها undervalued، عم تتداول أقل من قيمتها الدفترية، وهي فرصة استثمار. طيب خليني دقق أكثر. رجعت للبيانات المالية وبلشت فتش على أصل هاي الأصول غير الملموسة، ولكن ما كان في أي شرح واضح. كرمال هيك قررت اتصل بالمحاسب المالي لهالشركة واسأله بشكل مباشر، ولكن شو قال لي؟ قال لي هذا بسبب شعارنا الإعلاني. كانت هي أول مرة بفهم فيها شو يعني تقييم الأصول غير الملموسة، وبكل بساطة كان الرقم مبالغ فيه بشكل كبير كتير. ولكن من وقتها صرت أتساءل، يا ترى قديش في شعارات إعلانية اليوم محطوطة كأصول على ميزانيات الشركة؟ طبعا النجاح بالاستثمار دائما يعتمد على المستقبل، ولكن المستقبل مستحيل التنبؤ فيه بدقة. إذا كنت بتملك فهم دقيق لوضع الشركة الحالي فأنت أفضل من غيرك بقراءة احتمالات المستقبل. حتى تفهم وضع الشركة الحالي لازم تتعلم كيف تقرأ قوائم المالية بشكل صحيح. كرمال هيك اليوم حنغطي كيف تحلل قائمة الدخل من منظور نوعية الأرباح، كيف تقرأ الميزانية العمومية بعين ناقدة، وكيف تميز بين الأداء الحقيقي والتجميل المحاسبي. قبل ما نفوت بالتفاصيل اللي فعليا فيها الفاليو، لازم نكون عارفانين وفاهمين الأساس، شو يعني الانكم ستيتمنت وشو يعني بالانس شيت. ولكن هل رح نشرح كل بند بكل وحدة؟ أكيد لا، مو هذا الهدف من الفيديو، ولكن حناخد لمحة سريعة بتخليك تتابع التحليل وانت فاهم الصورة الكبيرة. اولا حابدأ بالانكم ستيتمنت، قائمة الدخل. قائمة الدخل بتورجينا ايرادات الشركة ومصاريفها خلال فترة زمنية محددة، غالبا ربع سنة او سنة كاملة. بتبدأ هالقائمة بالريفينيوز الإيرادات وبتنتهي بصافي الربح نت إنكم. طيب كيف بدنا نوصل لصافي الربح؟ ببساطة أولا نطرح تكلفة البضاعة المباعة اللي هي الكوست اوف جود سولد من الإيرادات، بعدين نخصم المصاريف التشغيلية الأوبريشن اكسبنسز مثل الأجور، ترانسبورتيشن، الكهرباء، depreciation، والنتيجة هي الربح التشغيلي أو ما يعرف باسم EBIT Earning Before Interest and Tax، اللي هي الأرباح قبل الفوائد والضرائب. بعدين نخصم مصاريف الفوائد على الديون وبنعطي الحكومة حصتها من الضرائب، بنوصل لصافي الربح اللي هو النت إنكم، يعني الربح النهائي بعد كل التكاليف والضرائب. الشيء الثاني اللي لازم نحكي عنه هو الميزانية العمومية. الميزانية العمومية البالانس شيت هي لقطة مالية بلحظة معينة من الزمن، غالبا 31 ديسمبر من كل سنة، وتظهر طرفين لازم يكونوا متوازنين دائما: ما تملكه الشركة من أصول وما تدين به من خصوم وحقوق مساهمين. الأصول الأسيتس تنقسم إلى لونج تيرم، أصول طويلة أجل مثل آلات، عقارات، مصانع. أصول غير ملموسة مثل براءات الاختراع. أيضا أصول متداولة قصيرة الأجل مثل النقد والأوراق المالية القابلة للتسييل والمخزون. أما الخصوم تتكون من خصوم طويلة الأجل مثل القروض البنكية، وخصوم متداولة مثل الذمم الدائنة والمصاريف المستحقة، وحقوق المساهمين يعني الأموال اللي بترجع للمساهمين بالشركة. ممكن تتساءل لماذا تدرج حقوقي كمساهم ضمن الخصوم؟ الإجابة ببساطة من منظور
الشركة هي الأموال المستحقة إلك كمساهم، تماما مثل الديون مستحقة للدائنين. ممكن ننظر إليها كمان كالتالي: حقوق المساهمين هي عبارة عن الأصول ناقص الخصوم، أو بصيغة معادلة الميزانية الأصول بتساوي الخصوم زائد حقوق المساهمين. ممكن يعتبرها المحاسب المحلي مجرد تفاصيل محاسبية، لكن كمستثمر هي الرؤية مهمة جدا حتى تفهم القيمة الحقيقية للشركة. لما تبدأ تحلل أي شركة، القوائم المالية حتعطيك مؤشرات كتيرة ممكن تستخدمها لتحليل أساسي فعال fundamental analysis، ولكن المهم تعرف إنه هاي الأرقام ما بتعني نفس الشيء بكل القطاعات. كل صناعة إلى طبيعتها وإلى معاييرها. خلينا ناخذ 3 مؤشرات رئيسية كمثال. نبدأ بالنت مارجن، هامش الربح الصافي. تحسب النت مارجن لما بتاخذ النت انكم وبتقسمه على الريفينيو. الناتج بيورجيك قديش من كل دولار دخلته للشركة بضل بالنهاية أو لتوزيعه على المساهمين. هذا الرقم بيعتمد على نوع الصناعة، يعني إذا كانت شركة تكنولوجيا صحية وعندها هامش ربح 5% هذا كارثة، ولكن شركة خدمات توزيع أو نقل عندها نفس هامش الربح اللي هو 5% ممكن يكون ممتاز، لأنه طبيعة القطاع بهامش منخفض أصلا. الآن بدي أحكي عن نسبة السيولة الجارية current ratio. هون بتقسم ال current assets الأصول المتداولة على ال current liabilities الالتزامات المتداولة. هذا الرقم بيقول لك إذا الشركة بتقدر تغطي التزاماتها القصيرة المدى ولا لا. لازم يكون الرقم أعلى من 1، وإذا الشركة عم تخسر لازم يكون أعلى بكتير، لأنه البديل رح يكون بيع أصول طويلة الأجل أو اقتراض جديد أو طلب تمويل من المستثمرين. كان بيقترح تكون هالنسبة فوق الاثنين، ولكن كمان هذا بيختلف حسب نوع القطاع. مثلا إذا كانت شركة إنشاءات كانت النسبة أقل شوي من 1 ممكن تمشي أمورها طالما عندها أرباح دورية ومخزون بسيط. بس شركة تصنيع عندها نسبة أقل من 1 هذا خطر كبير، خصوصا إذا المخزون مو ليكويد ما بينباع بسهولة. خلينا نشوف السعر للقيمة الدفترية. هذا المؤشر بتحسبه لما بتقسم الماركت كاب اللي هي القيمة السوقية للشركة على البوك فاليو إجمالي الأصول ناقص الخصوم. مرة تانية هي النسبة بتتغير حسب كل قطاع. طيب في حال كان بنك عنده بالانس شيت ضخم غالبا هي النسبة منخفضة. في حال كانت شركة استشارات عندها أصول قليلة فهون بتكون هي النسبة عالية جدا. ومن القصة اللي حكيناها من البداية عرفنا أنه أحيانا البوك فاليو نفسها بتكون منفوخة أو مضللة، خاصة إذا فيها intangible assets ما إلها قيمة حقيقية مثل الإعلان. وهون بيبدأ الخطر على المستثمر يلي ما بدقق بالتفاصيل. وهيك بننتقل للووتر ستاكس. بتتذكر قصة البداية الإعلان يلي كانوا حاطينه ب50 مليون دولار على الميزانية العمومية كإنتانجبل أسيتس؟ كثير ناس تساءلت وقتها عن جد إعلان بهالقيمة؟ هذا النوع من الشركات بنسميه ووتر ستاكس، يعني الأسهم يلي قوائمها المالية وخاصة البالانس شيت منفوخة بأرقام أكبر من قيمتها الحقيقية. طيب شو أصل تسميتها؟ مصطلح الووتر ستاكس إجا أصلا من الزراعة، كانوا يخدعوا البقر ويخلوه يشرب مي كتير قبل ما ينوزن للبيع حتى يبين وزنه أكبر وبالتالي سعره أعلى. نفس الفكرة بتصير بالشركات. الأصول الغير الملموسة الانتانجبلز بينحط لها أرقام كبيرة حتى ترفع قيمة الشركة على الورق. كبار المستثمرين شو قالوا بهالقصة؟ قالوا ما تعطي أي أهمية للأصول غير الملموسة على البالانس شيت، لأنه الأرقام الموجودة هون غالبا اعتباطية وغير موثوقة. القيمة الحقيقية وين بتبين؟ طيب بتبين بالإنكم ستيتمنت، لأنه بتورجي فعليا قديش الشركة بتكسب وبتحقق أرباح من عملياتها. طيب ليش هالشي خطر؟ لما شركة تكون قيمة أصولها مبالغ فيها هذا بيخلق مشكلة. ممكن تضطر تعمل رايت داون لهالأصول، أو يعني ممكن تعترف إنه القيمة كانت أكبر من اللازم، أو هالشي بسبب زيادة في الديبريشيشن وبالتالي انخفاض صافي الربح اللي هي النت انكم. ولو شفت شركة عندها توتال اسيتس كثير عالي مقارنة بالإيرادات هذا مؤشر تحذيري، لأنه كل ما كبرت قيمة الأصول زاد احتمال أنه تأثيرها على الأرباح يكون سلبي وقت التصحيح. وهيك بننتقل للنقطة الرابعة، قيمة التصفية liquidation value. بالفاليو انفستينج نحن دايما بندور على شركات سعرها بالسوق أقل من القيمة الحقيقية تبعها الانترستيك فاليو. طيب كيف بنحسب القيمة الحقيقية؟ أكيد باستخدام التحليل الأساسي اللي هو الفاندمنتال أناليسيس، وأشهر طريقة
هي مقارنة القيمة الدفترية البوك فاليو أبروتش. شو يعني book value؟ طيب تخيل الشركة سكرت اليوم وقررت تبيع كل أصولها وتسدد كل التزاماتها وديونها. المصاري اللي بتبقى بعد كل هالعملية هي بنسميها البوك فاليو، القيمة الدفترية الحقيقية للمساهمين. هذا النوع من الفرص نادر اليوم. إذا لقيت شركة قيمة أصولها البوك فاليو أكبر من القيمة السوقية تبعها الماركت كاب، هذا ممكن يكون فرصة استثمارية نادرة. بهيك حالة المساهمين عندهم خيارات، إذا ما مشي الحال بيقدروا ببساطة يقرروا تصفية الشركة، يعملوا liquidation، وبهيك بيتخفف كتير الداون سايد ريسك. وبنفس الوقت لو الشركة قدرت تطور شغلها الأبسايد ممكن يكون ضخم. ولكن انتبه، مو كل الأرقام بالقوائم المالية موثوقة مثل ما حكينا بالنقطة يلي قبل. بعض الأصول ممكن تكون منفوخة أو مضللة اللي هي watered assets. الآن بدي أحكي عن 3 قواعد ذهبية لازم تنتبه لها وإذا بدك تعتمد على البوك فاليو. أولاً الكرنت assets، الأصول المتداولة مثل الكاش والمخزون عادة قيمتها أقرب للواقع، بينما الفيكست assets مثل العقارات أو المعدات ممكن تكون قيمتها مبالغ فيها. وقت التصفية الشركة دائما بوضع تفاوضي ضعيف، يعني حتى لو الأصل سعره بالسوق عالي غالبا ما حينباع بهالسعر، فلازم تفترض قيمة أقل. نوع الأصول بيفرق كتير. شركة تصنيع عندها مصانع ومعدات متخصصة صعب تبيعهم بسرعة، ولكن بنك أو شركة تأمين عندهم أصول مالية سهل بيكون تسييلها. يعني باختصار قيمة التصفية ممكن تحميك كمستثمر من الخسارة، ولكن لازم تكون فهمان منيح مكونات الأصول وواقعي جدا بتقدير قيمتها خاصة تحت الضغط. الآن بدي أحكي عن العائد المتوقع للمستثمر الكمي. طيب في نوع من المستثمرين يلي بيتبعوا منهج بسيط، بيشتروا الأسهم لما تبين رخيصة بحسب القوائم المالية وبيبيعوها لما تبين غالية بنفس الطريقة. النتيجة ممكن ما يحقق أرباح خارقة، ولكن غالبا ما رح يخسر خسارة كبيرة. لهيك أنا على صعيدي الشخصي دائما بقول لازم يكون في خطوتين نتبعهم. فلتر شركات ماليا quantitative فلتر، يعني بقيس المؤشرات مثل ربحية، ديون، سيولة، إذا كانت الشركة واقفة على رجليها. بفلترها استراتيجيا qualitative فلتر، وبشوف عوامل مثل التنافسية، التوسع، الاتجاهات السوقية، فريق الإدارة وغيره. الجزء الثاني بياخد وقت أكبر بكتير، هو اللي بيصنع الفرق بين عائد متوسط وعائد استثنائي. هيك بنكون خلصنا أهم 5 أفكار: البالانس شيت والإنكم ستيتمنت. استخدم الفاينانشال ريشيو بس لا تنسى إنه معناها بيختلف حسب كل قطاع. دير بالك من الواتر ستاكس يلي بتبين أرقامها حلوة بس ما إلها قيمة فعلية. إذا لقيت سهم سعره أقل من البوك فاليو لازم تفحصه بتمعن. ولتحقيق أعلى بورتفوليو ريتيرن لازم نجمع بين التحليل الكمي اللي هو الكوانتيتيف والتحليل النوعي الكواليتيتيف. شكرا لك انك تابعت الفيديو للنهاية، واذا بدك تطور قراراتك الاستثمارية تذكر دائما read the numbers read the business. الى اللقاء بالفيديو الجاي.